Jesus has come back. أعزائي المشاهدين مشاهدي قناة البشارة السارة، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج جرس إنذار، واللي فيه بنتأمل مع بعضينا في تفسير سفر الرؤيا. وقفنا الحلقة اللي فاتت عند كنيسة سياتيرا، وشفنا إيزابل، والرب لما قال لملاك الكنيسة إنك عندي عليك إنك أنت تسيب المرأة إيزابل. وشفنا أن إيزابل كانت موجودة البداية بتاعتها في سفر ملوك الأول 18:4، وشفناها أن دي كانت مرات أخاب، وشفنا الشرور اللي كانت موجودة فيها. فبنفس الطريقة موجودة يعني إيزابل في كنيسة سياتيرا، وكانت هنشوف أنها كانت بتعمل إيه. بس هنقرأ آية في ملوك الأول 18:4 عشان نشوف إيزابل دي بدايتها. يقول الكتاب: وكان حينما قطعت إيزابل أنبياء الرب إن عبيدية أخذ منهم 100 نبي، وخبأهم 50 رجل في مغارة، وعالهم بخبز وماء. وهنا نشوف إن يعني إيزابل دي كانت موجودة وكانت شريرة كتير، وحتى إنها وصلت إن توصل إيليا، برغم إن إيليا ده كان يعني نبي الرب رجل ناري، لكن وصل إن هو قال للرب خد نفسي وموت. وكانت هي يعني كان ليها سلطة. يعني كانت بتعمل ايه بقى هذه النبية؟ يقول الكتاب انها كانت تعلم وتغوي عبيدي ان يزنوا ويأكلوا ما ذبح للأوثان. وهنا بنشوف إيزابل المعلمة في الكنيسة، وانها بتفرض تعليمها. ولما بتفرض تعليمها طبعا عندها الحاشية بتاعتها اللي بتسندها، وفي نفس الوقت محدش يقدر يقف قدامها، لان دي يعني عندها هي شايفة نفسها ان هي نبية، هي اللي عاملة نفسها نبية. عشان كده حتى لما اتكلمت على ساعة موضوع نبال الإسرائيلي قالت نادوا بصوم. فهي حتى نفسها ان هي عندها النبوة وهي نبية، لكنها نبية كاذبة، وتنبأ عليها إيليا بان الكلاب هتلحس دمها. لكن كانت بتعلم ان هم عبيد ان يزنوا وياكلوا ما ذبح للاوثان، وكانها كانت عاوزه تعمل او عملت يعني قالت له ما خليكم في العباده بتاعتكم، بس ندخل يعني ايه عباده الوثن مع عباده الرب، يعني حط الاثنين في بعضيهم وادمج الامور مع بعضيها، والامور تبقى ماشيه كده يعني ايه سهله، وهتبقى الامور فيها راحه كتير عن ما تكون الامور كده يعني تاخدوها بطريقه تانية او بطريقه يعني تكون فيها الزاميه شويه. حتى ان في ايام ايليا قال كده الرب ايليا هذه الكلمات: ان كان الله هو الرب فاعبدوه، وان كان البعل فاتبعوه. فيعني افصلوا بين الاثنين. لكن ايزابل قامت عملت ان هي حبت ان هي يعني يخلوهم ياكلوا ما ذبح للاوثان ويزنوا. ده كانت حاجه امور يعني كانت حرفيه. فهي عملت الحفلات بحيث ان يبقى في حفلات ويبقى في اختلاط، وتبقى الامور يعني ايه مفتوحه، ما فيش اي قيود. وده المشكله مش في ان هي كمان كانت بتعمل كده في تعليمها. المشكله ان ملاك الكنيسه بتاع سياتيرا كان مطنش مصهين. ودي برضو يعني مشكله او حاجه يعني حزنت قلب الرب، يعني ان الانسان او يكون مثلا مسؤول في الكنيسه بيشوف تعليم غلط وما يتكلمش، ما يردش التعليم ده وما يتكلمش عنه ويسيبه. فبتبقى حاجه يعني تبقى يعني الرب بيبقى شايفها. وانا اعتقد او اتذكر مره كنت في اجتماع، وبعدين يعني عرفت قالوا لي بعض الاخوه ان في ما كانش اجتماع يعني مش كنيستي لكن في مكان تاني انا برضو بخدم فيه، فقالوا ان في واحد موجود تبع شهود يهوه وقاعد بيتكلم مع الناس. فطبعا لما سمعت كده انا يعني انا كضيف في الكنيسه، فانا بلغت القسيس، يعني قلت له ده في شخص كذا كذا من شهود يهوه، عشان يبقى واخد باله، لانه هيبث تعليمه، هيحط تعليمه للناس، وفي كمان ايات وحاجات زي كده الناس يمكن مش هتقدر ترد عليها، فده في مشكله. فلما كلمته هو طبعا ما حطش يعني ما عملش الموضوع اهميه، فخلاص الموضوع هو خد معلومه وسكتها. لكن انا ما اسكتش، يعني رحت للشخص ده وكلمته، قلت له هنا ما عندناش تعليم شهود يهوه وهو لاخره، لكن ما سبتلوش المساحه ان هو ياخد فيها. فملاك الكنيسه بتاع سياتيرا هو كان عنده نفس الامر ده، ان هو سايب ايزابل ان هي يعني تقوم بالتعليم بتاعها. لكن يقول الكتاب بعد كده: أعطيتها زمان لكي تتوب عن زناها ولم تتب. ودي بقى هنا النعمة المرفوضة. يعني شوف
برغم اللي عملته ايزابل والنعمه والرب وصبره ومحبته وطيبته، اعطاها زمان عشان تتوب وعشان تعرف الغلط بتاعها وعشان ترجع. وشوف شوف رجة قلب الرب ومحبته، انه زي ما قال كده فتيلة مدخنة لا يطفئ. عايز انها تطلع من الامر ده، انها تتوب، لكنها رفضت. رغم ان الرب مد ايده ليها ورغم ان الرب اعطاها فرصة، لكنها رفضت هذا الامر. لكن يقول بعد كده ولم تتب، ها انا القيها في فراش. وده كان الحل او العقاب بتاع الرب بقى في الامر ده، انه هيلقيها في فراش. وده التهديد الاول اللي هو تهديد المرض. وده طبعا نقرا عنه في كورنثوس الاولى 11:30. نشوف كده ايه في كورنثوس الاولى 11 وفي عدد 30. يقول الكتاب كده: من اجل هذا فيكم كثيرين وضعفاء ومرضى وكثيرون يركضون. طبعا ده بسبب ايه؟ اني بسبب البعد او عدم التوبه وعدم الرجوع. فجاء الرب قال كده عن ايزابل ان ما رجعتش وما تابتش عن اللي هي فيه ده، اني اول حاجه التهديد الاول اني موضوع المرض القاها في الفراش. لكن احيانا احنا بنشوف ان مثلا في ناس عندها بتمرض، فمش معنى ذلك ان كل واحد بيمرض يبقى ده عقاب من الرب او تأديب من الرب. لا، دي حاجات في علم الله محدش يقدر يتدخل فيها. الكتاب مثلا يقول عن أليشع ان هو مات في مرضه، ومع ان أليشع ده كان رجل الرب ده جوم موتى لكن مات في مرضه. ف تيموثاوس كان مع بولس الرسول، برغم ان بولس الرسول كان بيصنع الرب عطيله سلطان في شفاء الامراض، لكن كان تيموثاوس عنده مرض في معدته فكان تعبان. ففي حاجات انا ما اقدرش ما اصدرش حكم وما احكمش. انا مش قاضي على الارض، انا متشفع. ما اقدرش اقول لما اشوف ده عشان هو عمل كده ربنا عمل معاه كده، ده هو مرض. لا، دي حاجه ترجع للرب. في تأديب بالنسبه للمرض، في تأديب بالنسبه انه يوصل للموت، ماشي. لكن دي الامور دي كلها ترجع ليه. الله هو صاحب الحكم، هو صاحب الامر. انا ما اقدرش افرق بين الاثنين واحط حتى تركيزي ان انا افكر. حتى لو جات لي الفكره لازم اطردها واشيلها من ذهني، لان ده مش دوري، ده دور الرب، ده مش بتاعي انا. عشان كده الكتاب اتكلم عن ان هو هيلقيها في الفراش، دي اول حاجه. وبعد كده يقول: والذين يزنون معها في ضيقه عظيمه ان كانوا لا يتوبون عن اعمالهم. لما نقرا في روميا 11:22 نشوف ايه كده في روميا 11 وفي عدد 22: فهوذا لطف الله وصرامته، أما الصرامة فعلى الذين سقطوا، وأما اللطف فلك إن ثبت في اللطف، وإلا فإنت أيضا ستقطع. وهنا زي ما اتكلمنا أن الرب عنده لطف وعنده صرامة. فهو اتكلم هنا لإيزابل إن حتى اللي يزنون معها يتحطوا في ضيقة عظيمة. وهنا الضيقة العظيمة مش المقصود بيها الضيقة العظيمة اللي هي لسه هتيجي قدام، لكن ضيقة عظيمة هيحطها في حاجة صعبة جدا. ولما اتكلم يقول ضيقة عظيمة هتكون الأمور مش سهلة فالموضوع ما كانش في ضيقة عظيمة اتكلم فيها الكتاب في متى 24 21. نشوفها كده الكتاب بيقول فيها ايه في إنجيل متى، وفي أصحاح 24 وفي عدد 21: لأنه يكون حينئذ ضيق عظيم لم يكن مثله منذ ابتداء العالم إلى الآن ولن يكون. دي الضيقة العظيمة اللي هي جاية. طبعا في مبتدأ الأوجاع وفي الضيقة وفي الضيقة العظيمة، دي حاجات لسه جاية مستقبلية. لكن هنا لما بيتكلم عن التأديب، ان التأديب ده حسب ما الرب يشوفه ممكن يوصل به الإنسان ان هو يحس بالضيقة العظيمة، بس بطريقة الرب هو اللي شايفها وهو اللي يجريها. فقال ما كانوش دول يتوبوا اللي هم ماشيين معاها، اللي بيتبعوها وبيتبعوا تعليمها. ولما بيقصد هنا أولادها، مش أولادها اللي هي أولادهم بالجسد، أولادها بالجسد، لكن أولادها اللي هم بيتبعوا أو بيمشوا على حسب التعليم بتاعها. وأولادها أقتلهم بالموت، ويوصل الحد أو يوصل المرحلة إن هم كمان يتأدبوا بالموت. ده التهديد الثالث
ان هم يتقتلوا بالموت، سواء كان روحيا او سواء كان جسديا. والآية اللي بعد كده تقول: فستعرف جميع الكنائس إني أنا هو الفاحص الكلى والقلوب. نشوف أرميا 17:10 قال إيه في الموضوع ده. أرميا 17:10 في أصحاح 17 وفي عدد 10: أنا الرب فاحص القلب مختبر الكلى، لأعطي كل واحد حسب طرقه حسب ثمر أعماله. فهنا الرب فاحص، قال كده: استعرف جميع الكنائس إني أنا هو الفاحص الكلى والقلوب. الرب لما بيعمل حاجة زي كده بيدي يعني زي بيدي إيه؟ إنذار، أو بيدي يعني درس للآخرين من ناحية الأمر ده. فالرب بيفحص، عنده عيون كلهيب نار بيفحص بيها القلب والتوجهات بتاعة القلب. الناحية الثانية الكلى، بيفحص الكلى، لأن يعني الكلى دي يعني عضو مهم جدا في جسم الإنسان، وهو قد كف الإنسان كده، موجود بجانب العمود الفقري من تحت. ومن ضمن الحاجات بتاعة الكلى الوظائف بتاعتها إن هي بتحجز السموم وبتطردها خارج الجسم، فليها وظيفة حلوة جدا إنها بتطرد السموم. فالرب بيفحص الكلى، بيشوف اللي جوه بيشتغل. أنت بتطرد يعني أنت عندك رغبة إنك تطرد السموم، أنت عندك رغبة إنك أنت يعني ترمي الحاجات دي اللي هي مش نافعة وترميها بره. فبالرب يعني كاشف القلب توجهاته، لأن الكتاب يقول عن القلب إن هو أخدع من كل شيء. فعشان كده قال هذه الكلمات كده، قال إن الرب بيفحص القلوب ويفحص أيضا الكلى. وسأعطي كل واحد منكم بحسب أعماله. شوف متى 16:27. متى 16 وفي عدد 27: فإن ابن الإنسان سوف يأتي في مجد أبيه مع ملائكته، حينئذ يجازي كل واحد حسب أعماله. هنا بيتكلم الرب إن هو لما بيجي هيجازي كل واحد على حسب أعماله. وطبعا لما بيقول على حسب أعماله، يعني الرب لا هيكون لا عنده ظلم ولا يكون عنده محاباة. يعني لا هيظلم واحد، لأنه حاشا للرب أن يكون ظالم، ولا أنه هيجامل واحد فوق ما عمل. يعني واحد ما يكونش عمل حاجة وبعد كده يجي ربنا يكافئه، لا، مش هيعمل كده الرب. ولا ان الرب واحد هيتعب وبعد كده تعبه ده هيكون رايح على الفاضي برضه، لا. فهو عنده المجازاة دي بتكون عادلة، يعني لا فيها ظلم ولا فيها محاباة. كورنثوس الثانية 5:10 نقرأ كده في كورنثوس الثانية 5 وفي عدد 10 يقول الكتاب: لأنه لابد إننا جميعا نظهر أمام كرسي المسيح لينال كل واحد ما كان بالجسد بحسب ما صنع، خير كان أم شر. فهنا في إن الرب زي ما هيفحص القلوب وهيفحص الكلى، هيبدأ بعد كده هيدي كل واحد على حسب أعماله. لو تعبت في الرب تعبك مش باطل، لو ضحيت للرب تضحيتك مش باطلة، لو يعني حسيت انك خسرت من اجل الرب فخسارتك دي هتكون ربح بعدين. ما تنظرش للامر دلوقتي، يعني دلوقتي شكلها انها يعني دي خسارة ومفيش يعني ربح، لكن الحاجات دلوقتي مش ارضية. وحتى ان الرب بيكافئ ارضي برضو وبيبارك وبيدي بركة، لكن مفيش حاجة عند الرب الا ومسجل عنده في سفر عند الرب كده، متسجل فيه كل امر، والرب هيكافئ بيه كل واحد على حسب اعماله. وعشان كده الرب يساعدنا نتعب في عمل الرب. اتعب، يعني شوف الواحد مثلا لما بيشتغل بيقول لك ده بيتعب، ويمكن التعب بتاع الارض وبتاع العالم تعب وقت وهينتهي وخلاص يعني. بس انا كمان لما بتعب باجي اخر الشهر بحصد مرتب، فتعبي برضو مش رايح، لان في حاجه باخدها. وان كانت الامور دي موجوده بس موجوده مؤقته، لكن كمان تعب الرب ده موجود وهتلاقيه كله موجود ومتحوش ليك. فعشان كده كل ما بتعمل حاجه، كل ما بتتعب للرب، كل ما بتبني للرب، انت بتبني في بيتك فوق.
فكل شويه تطلع شويه حاجات للبيت فوق، كل شويه بتعبك وبخدمتك وبثمرك او باجتهادك وبتضحيتك انت بتبني في البيت الابدي بتاعك. عشان كده قال له هذه الكلمات: لكن اقول لكم وللباقين في سياتيرا كل الذين ليس لهم هذا التعليم. وبدأ الرب بقى يوجه كلامه للباقيين. يبقى كنيسة سياتيرا في ناس مشت ورا إيزابل ومشت ورا تعليمها ومشت ورا الغواية بتاعتها وكلوا الذبح للأوثان وحبوا ان هم يعيشوا في حياة الزنا الجسدي والروحي، ولكن في بقية كانت موجودة رفضت، وفي بقية كان عندها الشم الروحي. وانا دايما بقول لما كنت بتكلم مع حد مره بقول ان في مؤمن ما يبقاش عنده كورونا روحيه. والكورونا الروحيه يعني انا زي ما الواحد لما دخلت المستشفى وبدات اشوف اعراض الكورونا، ان لما يكون عندي كورونا ما بيفيش شم، ما بشمش، ما بقدرش اميز الحاجه. ففي الكورونا الروحيه اني اكون ما بعرفش اميز، ما بعرفش اشم. فلو ايزابل قالت حاجه، قالت صوموا، بنصوم. ما هي قالت يعني في يعني ده كلام وحش، ما دي بتقول صوموا. وبتعلم وبتغوي نمشي، وزي ما بتقول احنا يعني احنا عارفين احسن منها، ما هي اللي تقولوا نمشي وراها فيها. لكن كل مؤمن عليه مسؤوليه ان هو يبحث في كلمة الله ويدور ويفتش. كتاب يقول في أعمال 17 إن أهل برية أشرف من تسالونيك. ليه؟ لأنهم كانوا يفتشوا الكتب كل يوم، فحصين الكتب كل يوم. هل هذه هي الأمور؟ هي كده بالظبط كده. لأن مش أي كلام، يعني أنت ما تفتكرش لما أنت يعني ده روح التواضع وروح يعني إنك أنت لما تسمع أي حد وزي ما حد بيقول كلها بيوت ربنا وكله كلام ربنا. لا، خلي عندك إنك الرب يديلك يعني حس انك تميز وتفهم الكلام ده ماشي مع كلمة الله ولا مش ماشي. كان ماشي مع كلمة الله بقبله، وان كان غير كلمة الله برفضه، لان انا بحب الرب وبحب كلمة الرب. عشان كده الرب اتكلم هنا ان الاولاد ايزابل اللي تابعين ايزابل ما تابوش هيخشوا في مرض وهيخشوا في موت وهيخشوا في امور كتيرة، في ضيقة عظيمة. طب وانا ليه يعني ايه اللي يخليني اعمل ايه الخساره؟ ليه الخساره دي كلها؟ فانا ابدا الحق نفسي ومن محبه الرب اني لما بكون مغلوب في الامر واجي للرب واقول له انا مغلوب في الحته دي وساعدني ان اكون غالب، بتلاقي الرب يعني اله ما فيش بعد كده في الجمال. يقول لك خلاص موضوعك منتهي، ابدا بدايه جديده، اطلع، انسى اللي فات، انسى ما هو وراء، امتد لما هو قدام، وعيش حياة الغلبة وتمسك بيه زي ما يقول بعد كده، تمسك باللي انت عندك. بعد كده يقول كده: والذين لم يعرفوا أعماق الشيطان كما يقولون. وهنا طبعا اتكلم الرب عن البقية دي اللي موجودة، ان هم كانت بقية عندها من جواها عدم ارتياح للتعليم بتاع إيزابل، لكن مش قادرين، مش عارفين يعملوا، مش فاهمين أعماق الشيطان اللي شغال من خلالها. هم حاسين ان الموضوع مش طبيعي، مش راكب. هم حاسين ان التعليم ده مش قادر يخش جواهم ويشبعهم. حاسين ان يعني في حاجه مش مظبوطه، في حاجه غلط. زي ما دخلت زي ما طلعت. يعني الكلام مش مباركني، الكلام مش رافعني، حاسس بحاجات كتيره. عشان كده وقف وقال الرب هذه الكلمات: اقول للباقين اللي هم في سياتيرا. وهنشوف الرب هيقول ايه دلوقتي للمجموعه دي، بس بعد ما نطلع فاصل ونسمع الترنيمه اللي موجوده والرب يعزينا بيها. قلبك كله حب وطيبه ومعاملاتك لي عجيبه. قلبك كله حب وطيبه ومعاملاتك لي عجيبه. مش شباب حتى للشباب، مش شباب حتى للشباب، شايلني بإيديك. اتكال عليك يا سيد، اتكال عليك. انت بترفع وانت مقيد اللي بينزل.
سمي ليك راح ارنم وافتح فمي ليك راح ارنم وافتح فمي بذبايح تربية اتكال عليك يا سيد اتكال رجعنا لكم أحبائي المشاهدين، وبنكمل مع بعضينا التأمل في كنيسة سياتيرا. نشوف هنا أن الرب لما اتكلم قال الذين لم يعرفوا أعماق الشيطان كما يقولون. وهنا طبعا اتكلمنا قبل كده أن الشيطان ليه أعماق، يعني ليه حاجات يعني صعبة بترتيبها، يعني او ان هو لما بيخطط لحاجه عنده عمق يعني. لكن البقيه اللي كانت موجوده يمكن لاجل بساطه ايمانهم، لاجل ايمانهم الحديث، مش قادرين ان هم يعني يعرفوا التعليق، يعني يعرفوا الموضوع جاي ازاي وماشي ازاي، لكن مش حاسين ان هم عايزين يتبعوا ايزابل في طريقها. لكن يقول الكتاب اني لا القي عليكم ثقلا اخرا، وكأن الرب يعني من محبته بيترفق عليهم، بيقول لهم يعني أنا شايف المشقة بتاعتكم، وشايف الجهاد بتاعكم، وشايف إن كنتم يعني تعبانين من الأمر ده، وأنا مش هحط عليكم ثقل تاني جديد إن كنتوا تبحثوا وتدوروا وتعرفوا أعماق الشيطان. لكن هقول لكم على حاجة، إنما الذي عندكم تمسكوا به إلى أن آجي. وكأنه عايز الرب يقول للجماعة البقية دول إن الشوية اللي عندكم، الإيمان اللي عندكم اللي انتم ماسكين فيه، يعني الحياة اللي انتم عايشين فيها، تمسكوا باللي عندكم وخليكم ماسكين في الأمر ده. نشوف الكلام ده لما نقرأ مثلا في تسالونيك الثانية 2:15. تسالونيك الثانية 2:15 يقول الكتاب كده: فاثبتوا إذن أيها الإخوة وتمسكوا بالتعاليم التي تعلمتموها، سواء كان بالكلام أو برسالتنا. طبعا هنا بولس الرسول بيتكلم هنا لأهل تسالونيكي، لأن دخلت طبعا يعني تعليم في إن يوم الرب جه، وإن الموضوع خلاص، فقال لهم لا، أنا أسألكم من ناحية مجيء الرب. وبدأ بولس الرسول يفهمهم الموضوع، إن قبل مجيء الرب اللي هو المجيء اللي هو الحصاد الأخير، قبل ما يجي هيحصل ارتداد، وهتبرد المحبة، وهيستعلن الإنسان الخطية، وهيجلس في الهيكل، وبعد كده هيجي الرب وهيبيده بظهوره، يعني بحضور الرب وبظهوره. وبدأ يكلمهم ان مجيء الرب ده او يوم الرب ده لسه ما جاش، فبدأ يقول لهم هذه الكلمات: ان كنتوا تمسكوا باللي عندكم، بالطريقه اللي انتوا عايشين بيها للرب فيها، لكن ما ترجعوش ليه، او ما تتعبوش نفسكم في الكلام اللي انتوا سمعتوه. وعشان كده الرب ترأف بالمجموعه اللي موجوده في كنيسه سياتيرا، وقال لهم اتمسكوا بس باللي عندكم، وما تبحثوش كتير في أعماق الشيطان من خلال إيزابل اللي هي بتعلم بيه. لما نشوف برضو في تسالونيك الأولى 5:21، نشوف برضو في آية تانية. تسالونيك الأولى 5:21: امتحنوا كل شيء، تمسكوا بالحسن. وأنا بحب الآية دي كتير بصراحة. امتحنوا كل شيء، تمسكوا بالحسن. اسمع كل الناس، اجرى لكل الناس، يعني ما تخليش حاجة يكون حد بيكتبها ولا بيجراها ولا اسمع. بس أهم حاجة زي ما قال الكتاب: امتحن، شوف الكلام ده ماشي مع كلمة الله. ولما يجي لك تعليم بيقول لك يعني انت خليك كده الامور هاديه والحاجه حلوه، ويعني والنعمه تشيل والنعمه تغطي، كل الكلام ده اللي احنا عارفينه،
ها. ويجي واحد تاني يقول لك لا، حاسب جاهد، زي ما الرب بيقول كده، من يغلب من يغلب. فهنا عندك اتجاهين، يا اما عندك مثلا مخده ناعمه ريش نعام، يا اما عندك حياه فيها جهاد. امتحن وشوف وتمسك بالحسن. تمسك بالحسن يعني شوف الحاجه اللي فعلا فيها الرفعه، اللي فيها المكافاه، اللي فيها البركه، اللي فيها القوه. ما دام انت بتدور على حاجه زي كده، يبقى اتمسك ايضا بالحسن. ودي يعني كتير تحطها ميزان قدامك في كل امر انت هتقابله. في اعمال 17:11 نشوف برضو ايه تانية. اعمال 17 وفي عدد 11: وكان هؤلاء أشرف من الذين في تسالونيكي، وقبلوا الكلمة بكل نشاط فاحصين الكتب كل يوم هل هذه الأمور هكذا. طبعا اللي كان بيتكلم في الموضوع ده مين؟ بولس الرسول. يعني بولس الرسول اللي بيوعظ وبيتكلم، لكن كانوا بتوع برية كانوا ان هم اشرف، يعني عندهم غيرة، يعني عندهم حب المعرفة. فكانوا بيفحصوا هل الكلام، هل هذه الامور هكذا اللي بيقوله بولس الرسول ده يعني ده صح، فبيفحصوا وبيدوروا. طيب بعد كده قال في عدد 26: ومن يغلب يحفظ أعمالي إلى النهاية. معنى كلمة يعني يغلب أو يحفظ يعني يفضل على هذا البقاء. وجد بكلمة مثلا البقاء أو الحراسة، إن هو يفضل يعني سهران على هذا الأمر، أو هو محتفظ بهذا الأمر، بس مش يعني محتفظ بيه شوية، لكن محتفظ بيه للنهاية. يعني طول السكة اللي هو ماشي فيها حاطط مبدأ إن هو يمشي عليه، إن هو يبقى حافظ الأمر ده للنهاية. طيب اللي هيحصل إيه؟ قال سأعطيه سلطان على الأمم. ونمرة 2: وأعطي له كوكب الصبح. وفي حاجتين هنا، هيديله سلطان على الأمم، يرعاهم بقضيب من حديد، وأعطي له كوكب الصبح. لما نشوف هنا سأعطيه سلطان على الأمم، والرب في محبته هيدي من يعني السلطان اللي عنده بيديه لأولاده، بيديه للمؤمنين. بس لمين؟ للمؤمن الغالب اللي هو ساب إيزابل وساب تعليمها وساب غوايتها، وبدأ إن هو يعيش ويرجع تاني للرب، فيترب هيديله سلطان على الأمم. طبعا لما نيجي نشوف هنا السلطان بتاع على الأمم ده إمتى، وإيه هو السلطان ده، وهيشتغل به إزاي الإنسان، دي حاجات كتيرة لازم إن أنا لما أعرفها أبقى فاهم الأمور ماشية إزاي قدام. فلما يجي مثلا واحد يتكلم او يتكلم عن التفسير بتاع سفر الرؤيا، يقول لك الرب هيدي سلطان على الامم. طب عرفني السلطان ده يعني ايه، والامم دول ايه، وامتى هيكون وهستخدمه ازاي، وفي اي مكان. لكن هنشوف حته واحده واحده، هنشوف الموضوع ده ماشي ازاي. سلطان هو حكم، يعني حكم بسلطان. تعالى كده نشوف كورنثوس الاولى 6 وفي عدد 2. كورنثوس الاولى 6 وفي عدد 2: ألستم تعلمون إن القديسين سيدينون العالم؟ فإن كان العالم يدان بكم أفأنتم غير مستهلين للمحاكم الصغرى. وده كان بولس الرسول بيتكلم عن إن كنتوا هتدينوا العالم إزاي، بتودوا بعضكم بعضا يعني للمحاكم اللي موجودة في الأرض. الحاجة الثانية مثلا متى 19:28. متى 19:28 يقول الكتاب كده: فقال لهم يسوع الحق أقول لكم إنكم أنتم الذين تبعتموني في التجديد، متى جلس ابن الإنسان على كرسي مجده تجلسون أنتم أيضا على 12 كرسيا تدينون أسباط إسرائيل 12. وهنا الرب اللي عنده هيديه، وهنشوف بعد كده الأمور دي هتمشي إزاي. السلطان ده طبعا ده في الملك، يعني في ملك هيجي اللي هو الملك الألفي. الرب هيدي للغالبين سلطان، وهيدي لهم عصا من قضيب من حديد. وهنشوف القضيب من الحديد ده يعني ده ايه الوضع، يعني هيدي لهم يعني قضيب 2 متر يعني حديد يعني، وهيكسروا به الناس. طبعا لا، الموضوع مش كده، ده هنشوف الحياة دي روحية دلوقتي. فهنا نتكلم عن ان السلطان ده صورة ملك. ودي مثلا هنقراها في رؤية 20:6.
في رؤيا 20 وفي عدد 6 يقول الكتاب فيها: مبارك ومقدس من له نصيب في القيامة الأولى، هؤلاء ليس الموت سلطان عليهم، بل سيكونون كهنة لله والمسيح وسيملكون معه 1000 سنة. فإذا هنا المؤمنين بتوع سياتيرا لما هيغلبوا هيملكوا 1000 سنة، ومش بس هيملكوا 1000 سنة لكن هيكون لهم كمان سلطان على الأمم. وهنا ولغايه هنا نكون وقفنا عند السلطان اللي الرب هيديه على للأمم، وشفنا ان السلطان ده هيكون في الملك الألفي. وهنشوف بعد كده العصا من حديد دي المرة الجاية، القضيب من حديد ده عبارة عن ايه من خلال كلمة الله، وازاي ان هو المؤمن هيستخدم العصا او القضيب من حديد، كيف هيكون الامر هيستخدمه ازاي في الملك الألفي. وده هنتكلم فيه في المرة القادمة. وعشان كده نكون وصلنا لنهاية الحلقة، فأترككم في رعاية المسيح والرب معكم. Jesus has come back.